السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الكونترول كونتينيو ديال الاس في تي داكوغ سيونس دو لا في اي دو لا تير. مهم انكم تكونوا ديجا مراجعين الكور. اللي باقي عنده مشكله في الكور يرجع، كاين بزاف ديال الفيديوهات كنشرح فيهم الكور وفيهم التمارين داكوغ. في هذا الكونترول خاصكم كيف ما قلت لكم تكونوا ديجا مراجعينه باش تقيموا راسكم وتختبروا راسكم، تشوفوا راسكم واش شادين مزيان. بالخصوص الدرس الاولاني راه بحر ديال المعلومات. للاشاره فقط ان الكور الاولاني كينقسم دو بارتي داكوغ، جوج ديال الاجزاء. كاينه لا بارتي الاولانيه اللي كنكتشفوا فيها لو ميليو ناتوريل بلي كومبوزونط ديالو بكلشي ديالو، و لا دوزيام بارتي اللي فيها لا سيل داكوغ. دونك بجوجهم مهمين وبجوجهم كيتحطوا. غادي نوريكم دابا واحد النوع ديال كيفاش الاسئله ديال الاس في تي كيفاش كيتحطوا داكوغ. دونك البروميير اكزرسيس هو شوفوا هذا الكونترول فيه شي 6 ديال لي زيكزرسيس. جو بونس غندير غير شي 3 ولا 4 حيت اللي باقي فيها واحد التجربه. دونك ما لقيتش كيف ندير نرسم لكم التجربه، انا ما تنعرفش نرسم داكوغ. دونك فوالا هذا اللي كاين. بعدا نستافدوا من هاد لي 4 اكزرسيس وديك الساعات نقلب لكم على كونترول اخر داكوغ. ما تمشيو الامتحانات تكونوا مقادين شغلكم ومقادين اموركم. دونك البروميير اكزرسيس كيقول غوليي، يعني صيب شاك تيرم. لي تيرم هما الكلمات اللي كيكون عندهم لي ديفينيسيون، يعني كلما جاء داكوغ شاك تيرم دو لا كولون A sa définition qui le convient dans la colonne B. إذا هنا قالوا لك كاينين هنايا كلمات وفي لا كولون بي، يعني في هاد الجهه هذه كاينين دي ديفينيسيون. دونك لاحظوا معايا هاد ليكزارسيس شحال مهم. اولا غادي تقدر تاخذ منه لي ديفينيسيون ديال شاك مو، شنو هي فلور، ميليو ناتوريل، سيلول، بلوريسيلولير، تيسو، يونيسيلولير اي نون فيفون. هادشي كامل اللي باقي ما شافش الكور هادشي كامل ديجا شفناه، ديجا شرحتو لكم بالعربيه شنو كيعني. دونك الا ما كنتيش يعني مفرج في الكور وجيتي نيشان لهنا، شوف شحال من حاجه ضيعتي عليك. دونك داكشي اش كنصحكم دائما، رجعوا للفيديوهات القدام عاد كملوا معايا داكوغ. دونك نديرو بيتيت ريفيزيون اولا مراجعه صغيره اولا تذكير بسيط على هذه الكلمات. دونك فلور، لا فلور شنو قلنا؟ لا فلور كاينه لا فلور كاينه لا فون وكاينه لا فلور. دونك لا فون هي كل ما كيتعلق بالحيوانات. وي لا فلور عقلوا، لا فلور فلور كل ما يتعلق بالنباتات، عقلوا على هذه. ميليو ناتوريل هو واحد الوسط طبيعي. شنو هما الاوساط الطبيعيه؟ يعني ماشي الانسان اللي يعملها، الغابه، البحر، البحيرات، هادو سوسون الصحراء، سوسون دي ميليو ناتوريل، اوساط طبيعيه. لا سيلول هي الخليه. دونك الجسم ديالنا اولا بصفه عامه الاجسام ديال جميع الكائنات الحيه الا بقينا كندققوا كنلقاو انها الاجسام بطبيعه الحال مكونه من دي سيلول، مكونه من خلايا داكوغ. بلوري سيلولير عقلتو شرحتها. بلوري جايه من بلوريال سيلولير، يعني ملي كيكونوا بزاف ديال لي سيلول اولا بزاف ديال الانواع ديال لي سيلول. لو تيسو هو النسيج. ديجا شرحت في الكور ديال لا سيلول. شوفوا الدرس ديال لو ميليو ناتوريل لا سيلول غنخلي لكم في اول كومونتير داكوغ. شوفوا انا ما كنفهمش بزاف هادشي. دابا انا اكتشفت بلي راه كيمكن لك تكتب شي رابط في اول كومونتير داكوغ. انا دايره بحال ديك الروبو كنصور كندير المونتاج كنحط لا غير. المهم كل مره تنكتشف حاجه، نتوما اللي عندكم افكار بقاو تقولوهم لي باش نبقى نطبقهم داكوغ. دابا انا عاد طاحت لي في بالي ديك الفكره ديال غادي نشد لو ليان الرابط يعني ديال الفيديو ديال ميليو ناتوريل والرابط ديال لا سيلول ونحطو لكم في اول كومونتير. كليكيو عليه وغتدخلوا نيشان الكور. واخا انا متاكده ان اللي متبعين هذا الفيديو راه ديجا شايفين لا سيلول وديجا شايفين الميليو ناتوريل. كنحماق عليكم وعزازين عليا بزاف والله اللي متبع معايا الفيديوهات. أكن له كل الاهتمام والاحترام
والمعزه والمحبه واي حاجه. نكملوا. تيسو قلنا هو النسيج، والنسيج هو عباره عن مجموعه من لي سيلول. دونك خليه حطيتي حداها خليه، حطيتي حداها خليه، فوق منها خليه، تحت منها خليه، كتكون ليا نسيج. واخا اوني فوالا اوني سيلولير. اوني كنقولوها الحاجه اللي عندي وحيده، اوني وحيده. دونك اوني سيلولير كتكون وحيده الخليه. هما كيكونوا بزاف ديال الخلايا ولكن تتكون من نفس النوع، اذا خليه وحده. نون فيفون غير حي. نون فيفون ان كومبوزون نون فيفون كيمكننا نقولوا على التربه، على الماء، على الحجر، على الصخر، على ce sont des composants مكونات كاينين في الاوساط الطبيعيه في لي ميليو ناتوريل مي نون فيفون. فوقاش كنقولوا كيفاش كيمكننا نفرق ما بين فيفون اي نون فيفون؟ طبعا الكائنات الحيه باش كتميز؟ اول حاجه انها تتنفس، ثاني حاجه تتغذى يعني كتاكل، وثالث حاجه تتكاثر وتتوالد. اذا من تقول لي لا ما واش فيفون او لا نون فيفون، تفكر واش البحر كيتنفس كيتوالد؟ دونك شنو غيكون؟ نون فيفون. ندوزو دابا لي ديفينيسيون، نشوفو تعاريف ونشوفو كل وحده شنو كتعني. بالنسبه اللي عنده شويه داك المشكل ديال الفرنسيه، انا نعطيكم واحد السر او واحد الطريقه مبسطه كيفاش يمكن لكم تخدموا بحال هاد التمارين. من تكونوا كتقراو لي ديفينيسيون سطروا على لي مو كلي، الكلمات المفتاحيه. مثلا بلاتي هيا بليزيور سيلول. لاحظوا بليزيور سيلول هي بزاف ديال لي سيلول، اذا بلوري سيلولار. شي انا بلا ما نقرا الديفينيسيون كامل، خديت غير شي كلمات اللي عطاوني زعما دليل على انه راهم الديفينيسيون ديال شي كلمه من هنا. ندوزو دابا نتعرفوا على لي ديفينيسيون اللي عندنا ونشرح لكم كلمه بكلمه. دونك est une unité fondamentale, structurale et fonctionnelle des organes vivants. لاحظوا unité fondamentale, fonctionnelle et structurale. لاحظوا علاش كنا شكون اللي كنا قلنا عليها بلي هي الوحده البنيويه والاساسيه ديال اي حاجه حيه؟ علاش كنا قلناها؟ تري بيان، لا سيلول. اذا الخليه فهي واحد الوحده unité فوندامونتال اساسيه او لا رئيسيه، ستركتورال بنيويه جايه من لا ستركتور، اي فونكسيونيل وظيفيه جايه من فونكسيون. فوالا دونك لا سيلول. être vivant هو واحد المكون حي formé par une seule cellule، donc unicellulaire. قلنا شنو كتعني unicellulaire؟ هي واش كنقولوا وحيدة الخلية، ولا فهمتوا؟ وحيدة الخلية. donc être vivant formé par plusieurs cellules. Il y a pluricellulaire. Voilà. Ensemble, مجموعة de cellules qui ont la même structure et la même fonction. قلنا كتكون ensemble de cellules. شنو هي مجموعة ديال الخلايا؟ شنو اللي كيكون؟ لو تيسيو. دونك لو تيسيو هو ensemble مجموعة الخلايا. ensemble des végétaux d'un milieu naturel. مجموعة ديال لي فيجيتو نباتات. دونك شنو قلنا؟ لا فلور. composante مكونات لا إحيائية d'un milieu naturel. composante non vivante إذا non vivant. voilà. environnement واحد المحيط formé par une composante vivante et une composante non vivante. يعني واحد المجال اولا واحد البلاصه، واحد المكان اللي فيه كنلقاو فيه مكونات احيائيه ومكونات لا احيائيه. تري بيان، سي ان ميليو ناتوريل. الوسط الطبيعي كنلقاو فيه احيائي ولا احيائي. فوالا دونك شوفوا كنأكد لكم ان الى
شوفوا شحال دابا تقريبا 10 دقائق حتى ل 11 دقيقه في تمرين واحد اللي الا ركزتي فيه. وهانتوما تقولوا لي لاحظوا هانتوما انا محيده ديروا السكرين كتبوا هادو لما مثلا كفلوا دو بوين وكتبوا لا ديفينيسيون ديالها وحفظوهم راه الا ما تحطوش كاملين غير تحطوا لك 2 3 ما تبقاوش تستهينوا بالنقاط. نقيطه من هنا نقيطه من هنا نقيطه من هنا كتلقى راسك جبتي 19 20. علاش لا؟ كلشي ساهل. يلا ندوزو دوزيام اكزرسيس. دونك دوزيام اكزرسيس شنو كيقولنا؟ par le biais d'un crayon bien taillé. قلم رصاص عفاكم نهار ديال الاس في تي قلم رصاص كرايون يكون عرفتي يكون منجور مزيان وتكون عندكم المنجره تكون لاغون تكون مسطره داكوغ. دونك هادو اللي غادي تحتاجو بزاف. فوالا faire un dessin schématique يعني عملوا واحد الرسم تخطيطي بيان لي جوندي دو سيلول فيجيتال. دونك لا سيلول فيجيتال هي الخليه النباتيه داكوغ. دونك هنا خاصكم ضروري تكونوا عارفين شنو الفرق ما بين لا سيلول فيجيتال و لا سيلول انيمال داكوغ. دونك نبداو بهذه باش كتميز. لا سيلول فيجيتال اول حاجه عندها دوبل ممبران يعني هذاك الجدار اللي كيكون كيحدد ليا لا سيلول كيكون دوبلي. ثاني حاجه تكون مستطيله طويله ماشي مستطيله وانما طويله. وثالث حاجه انه شنو قلنا فوالا داكوغ. دونك هادو اللي كيميزوا ليا لا سيلول فيجيتال. فوالا دونك نشد انا مسطره و كرايون ونرسم. وثالث حاجه اللي هي مهمه انها كتكون سداسيه. دونك انا نعمل واحد مستقيم بحال هكذا نعمل مستقيم اخر بحال هكذا نعمل فوالا بحال هكذا. غير هما ما غاديش نلاقيهم غنعملهم بحال هكا فوالا. دربوا عليها عافاكم بزاف مزيان في هذا في ورقه الوصف. دخلوا لجوجل ديروا سيلول فيجيتال وتعطيكم الرسم ديالها. عملوا فيديوهات طريقه رسم خليه حيوانيه وطريقه رسم خليه نباتيه. تعمقوا مزيان في الدرس فوالا وتدربوا عليها. فوالا شفتوا ايوا انا عملتها فوالا. ثاني حاجه اللي كتميز بها ماشي كتميز بها هي كاينه في يعني هما العناصر الثلاثه المهمين اللي كيكونوا لا سيلول سواء فيجيتال او لا انيمال. فيها ثلاثه ديال لي كومبوزونت. اول حاجه هي لو نوايو اللي هو النواه. فوالا تيكون بحال هكذا وتيكون في لو نوار داكوغ. دونك لو نوايو. وعندي هنايا لو سيتوبلازم هو اللي كتكون منه للخليه داكوغ. دونك عندي نوايو عندي هنايا نسينا ما عملناش هو راه كنا دوبل ممبران فوالا دوبلي في جوج فوالا. الممبران سيتوبلازميك شكون هو واحد فيهم؟ هو اللي الوسطاني. لاحظوا الوسطاني هو سميتو ممبران سيتوبلازميك. وهذا هو لو سيتوبلازم داكوغ. يلا ندوزو للتروازيام اكزرسيس. يلا دونك تروازيام اكزرسيس غيكون اخر اكزرسيس في هاد الفيديو ان شاء الله باش ما يجيش طويل. وشوفوا كنوعدكم انه غادي يكونوا ان شاء الله بزاف ديال لي زيكزرسيس بزاف ديال لي كونترول داكوغ في جميع المواد داكوغ. دونك الاكزرسيس هو كيقول ريبوندي باغ فغي او فو. انا شخصيا كيعجبوني هاد الاسئله اللي كيكون فيهم فغي او فو باش اللي كيكون فو كنصحو وكنقول لكم شنو الصحيح ديالو داكوغ. دونك كتكون الاستفاده اكثر. دونك بروميير فراز لو ميليو ناتوريل الوسط الطبيعي اي كونستيتوي كيتكون d'être vivant seulement. يعني هو هذا الوسط الطبيعي كنلقاو فيه غير لي زيتر فيفون
كنلقاو فيه غير الحيوانات والنباتات صافي. ايوا نو كنقدروا نلقاو فيه البحر، التربه، لو سول، كيمكننا نلقاو فيه l'air, الهواء. اذا لا، اذا le milieu naturel est constitué des êtres vivants et des êtres non vivants. هذا هو الصحيح ديالها. Donc c'est faux. Deuxième phrase كتقول un être vivant كائن حي unicellulaire. شنو قلنا؟ unicellulaire اللي فيها خلية وحدة. unicellulaire est formé de plusieurs cellules. يعني الكائن الحي الوحيد الخلية كيتكون من خلايا بزاف. لا، est formé d'une seule cellule وحدة. دونك حتى هادي فو. قلنا unicellulaire وحدة، خلية وحدة. seul pluricellulaire هي اللي كيكون فيها plusieurs cellules. Troisième phrase tous les êtres vivants se déplacent. الكائنات الحية كاملة كتديبلاصا، كتمشى، كتحرك. شنو في نظركم؟ وي، حيت الانسان حيت الانسان والحيوان كيتمشى واخا، والنباتات عمرك شي نهار شي شجره كتحرك الا يطيرها الريح. دونك سي فو. هنا يمكننا نقولوا tous les êtres vivants se déplacent sauf les végétaux الا النباتات. Dernière phrase l'eau est une composante non vivante. لو الماء واحد المكون لا احيائي. وي سبب. داكوغ. دونك نتمنى من قلبي يكون فاتكم يكون فاتكم هاد الكونترول، يكونوا فاتكم هاد لي زيكزارسيس، تكونوا درتوا معايا مراجعه شامله. كنتمنى نكون درت فيكم ونكون شجعتكم ودرت فيكم الحماس باش انكم تنوضوا تراجعوا دروسكم وتستعدوا للامتحانات. راه ما بقى لهم والو، كاينين الناس اللي غادي يدوزوه قبل العطله وكاين اللي غادي يدوز مور العطله. دونك بالتوفيق لكم جميعا. نتلاقاو في فيديوهات مقبله. ما تنساونيش بلي لايك وبالتعليق، كتبوا اي حاجه بغيتوها. دمتم في رعايه الله.